السلام عليكم البنات، جيسبر تكونوا بخير. اليوم جبت لكم اون غيسيت شرقيه، انه انا دابا في السويد عند اختي وراجلها سوري، فاستغليت انه درنا اكله شرقيه اللي هي الروز بالشعريه والمكسرات والدجاج. غتشوفوا معايا كيفاش كنديروا. اول حاجه كناخذوا الطنجره، كنديروا فيها جوج ديال البصلات كبار اولا 3 متوسطين، مع شي 5 أو 6 دراس ديال الثومه وشويه ديال الزويته. كنضيفوا عليهم داك الطروفه ديال الدجاج. هما هنا فضلوا يديروا الفخاد ديال الدجاج باش ما يجيش الفخذ كبير. شدها وقسم كل فخذ على جوج، يعني هنا عندنا 6 ديال الفخاد كبار ديال الدجاج، قسمهم على جوج وخلاهم بالجلدات ديالهم، لان من بعد غادي يقلي هذاك الدجاج، دونك من الاحسن تخليوه بالجلدات ديالو. فوالا كيزيد عليهم البهارات اللي هما يعني الكبار هكا جافه، فيهم القرفه، فيهم الورقه ديال سيدنا موسى، فيهم هذاك اللومي. انا صراحه ما كنعرفوش، ما عمرني ما شفتو في المغرب، مي بون قال لك حتى في المغرب كيتباع. وكاين الحبات ديال الهيل، من الاحسن نكونوا حالينهم بيان سور شويه بالموس باش يطلقوا هذيك النسمه ديالتهم. فوالا والعويدات ديال القرنفل. انا كنخلطو في غير مزيان، كنبقاو نخلطو باش هذاك الدجاج ما يتلصقش في الطنجره. من بعد غادي نزيدو الكوري بكميه يعني كافيه للدجاج اللي عندنا. وكنبقاو كنخلطو بيان سور باش ما يلصقش. دابا زاد الكمون والابزار وكنقلبو. مليحه. انا تنسدو عليه، كنخليوه يتقلى واحد شي شويه، ومن بعد كنزيدو الماء اللي كيكون ديجا حنايا طيبناه، يعني بويواغ ولا الماء كيغلي، كنديرو كميه كافيه اللي غيطيب فيها هذاك الدجاج. انا هذا شويه ديال الخرقوم غير باش تعطي ديك اللوين شويه صفر. اللي ما باغيش اللون يقدر يخليها هكاك. وهنا غادي يزيد حبه ديال الحلاوه، دونك راه كاينه تبارك الله موجوده في المغرب. وغادي نسدو عليه ونخليوه واحد المده ديال 25 دقيقه. 25 دقيقه من بعد غادي يطيب. نشوفوا الدجاج الى طاب، كنزولوه في واحد الشبكه، كنحيدو الدجاج باش نبقاو محافظين غير على هذيك المريقه، حيت هي اللي من بعد غادي نطيبوا فيها الرز. دونك كنصفيو مزيان هذاك الدجاج، وكنشدو هذاك المريقه اللي بقات كنصفيوها حتى هي باش كنحيدو هذاك العويدات ديال القرفه والقرنفل وداك الشيء كامل والبصله، داكشي كامل غادي يتحيد، وغنحافظوا غير على هذيك المريقه. كناخذوا الطنجره كنديروا فيها واحد شويه ديال السمن وشويه ديال الزويته العاديه الروميه، وكنديروا هنايا الشعريه. هما الشعريه هنا كتباع عندهم هكا ديجا محمصه، يعني ديجا محمره. حنا في المغرب انا ما عمرني ما صادفتها الصراحه. دونك الشعريه الا ما عندناش هكا في هذا اللون كناخذوا الشعريه العاديه وكنحمروها واحد شويه كما نحمروا الطحين تاع السفوف ولا سليلو، كنحمروه واحد شي شويه. وكنزيدوا هنا الروز كنكونوا ديجا رقدناه في الماء باش كيحيد منه كاع النشا. دونك واحد مينيموم واحد ساعه الا ربع حتى ساعه يكون مرقد، اولا شحال ما قدرنا غيكون حسن. يعني الا درناه ساعتين 3 سوايع يكون حسن، مي الا ما عندناش الوقت مينيموم واحد ساعه الا ربع ساعه باش كيتحيد منه هذاك النشاد ديالو. كنخلطوه مزيان مع هذيك الشعريه المحمره. فوالا حتى كيولي يعني باين مخلط الرز والشعريه. نزيدو واحد شي شويه ديال الملحه. ما نساوش ان المرقه ديجا فيها الملحه، دونك ما نكثروش عاوتاني الملحه بزاف. فوالا دابا غادي نبقاو نزيدو ديك المرقه اللي طاب فيها الدجاج،
غنزيدو غير القياس اللي غيطيب لنا فيه الروز باش الروز ما يتعجنش. غنغطيو هذاك الروز بالمرقه، يعني واحد 1 سنتيمتر فوق من القياس ديال الروز. حنا نبقاو نزيدو بشويه بشويه حتى يبان لينا بلي الروز تغطى. هذيك المريقه اللي بقات كنحافظوا عليها البنات، لان من بعد نقدروا نحطوها في دي بول ونخليوها اللي بغى يزيد يعني يمرق الروز ديالو. فوالا نتوما كيما شفتوا الروز غطى واحد شي شويه باردون المريقه غطات هذاك الروز، يعني هي كميه كافيه اللي غيطيب لنا فيها الروز. وكنخليوه على نار شويه مجهده غير لو طون اللي يبدا كيغلي هذاك المريقه، غير تبدا كتغلي. فوالا اون فوا تبدا كتغلى ودير هذاك التبوقات ديال الغلا، نسدو على الروز اولا كنغطيوه. هنا الطريقه اللي فضل راجل اختي انه يدير هي نورمالمون الا عندكم الخطا ديال الطنجره كيغطي مزيان تقدروا ديروها، اما الا غيخرج الهواء من الجناب هو هنا يفضل انه يغطيه بالبابي الومنيوم باش يعني هذاك البخار يعاود يرجع على الروز ويطيب الروز مزيان، يعني باش ما يخرجش من الجناب وينشف الروز غابيدمون. فوالا دونك غطاه بالبابي الومنيوم، دار 2 طبقات ديال البابي الومنيوم ويعني سدو مزيان من الجناب. هنا دار لي غير واحد شويه تقريبا زي بالفنيته اولا بالكوردون. فوالا عاود الطبقه الثانيه ديال البابي الومنيوم، وهنا بيان سور انا واختي دخلنا بالايادي الذهبيه ديالنا، بغينا حتى حنا نلعبوا. دونك هي اختي تاهي بدات كتقب في البابي الومنيوم حتى انا درت يديا وفي الوقت بيان سور فاش كنا كنلعبوا هذا اللعب نسينا اولا نسى راجل اختي انه ما حدش الزبيب. فوالا دونك 25 دقيقه نورمالمون، فاش تفكر انه نسى الزبيب حل عليه عاود لاح واحد الكميه قليله ديال الزبيب ماشي كثيره وعاود غطاه مزيان. فوالا من بعد 25 دقيقه غادي نعاودو نحلو عليه. اونطخ كناخذوا هذاك الطريفات ديال الدجاج كيتقلاو نورمالمون اللي بغا يدخلهم الفران يدخلهم، مي هما في لا غوسيت كيقليوهم. فوالا كيتقلاو حتى كيولي اللوين ديالهم بحال هكذا وتنحيدوهم. كناخذوا عاوتاني هذاك اللوز، كناخذوا واحد الكميه ديال اللوز بيان سور كنكون ديجا درناها في المطايب وحيدنا لها الجلده، كنزيدوا معاها حبات ديال نوا كاجو وكيتقلاو. كناخذوا شويه ديال الزبيب حتى هو كنقليوه. هذا هو الشكل ديال الزبيب فاش كيتقلى. فوالا ها هو الروز ابري 25 مينوت كيكون طاب، كيتكب في صينيه، هما كياكلوه في صينيه ماشي في الطبسيل. دونك فوالا كيتحط بحال هكذا في الصينيه وكيبدا كيتحط عليه هذاك الطريفات ديال الدجاج. بون هنا هما فضلوا يديروا الفخاد، ممكن انكم ديروا صدوره اللي بغا ماشي مشكل. من بعد كنديروا هذاك الحبات ديال المكسرات، دونك حنا اختارينا اللوز والنوا كاجو. وهنا اللمسه الذهبيه ديالتي بيان سور لانني انا اللي قطعت الحامض اللي كان فيه الديكور. فوالا دونك طريفه ديال الحامض بور لا ديكوراسيون. وهذا كيجي هو الشكل النهائي ديال الوصفه ديالنا، الرز بالشعريه والمكسرات والزبيب. كيتحطوا ما عندهم مع الفلفله وهذا. نتمنى انه يعجبكم وتخليوا لي لايك ديالكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر.